السلام عليكم ورحمة الله. في هاد الفيديو إن شاء الله غادي نشوفو une application sur l'amortissement linéaire أو l'amortissement constant. دونك قبل ما نبداو l'application غادي نحاولوا نشوفو les formules de calcul، يعني كيفاش نحسبوا l'annuité, le cumul et la véna. بالنسبة للانويتي عندنا la formule هي la valeur d'origine hors taxe fois le taux. بالنسبة لا valeur d'origine يعني تتكون hors taxe، ما كنخدموش بلو TTC، كنخدمو بلوغ taxe. دونك في هاد الحاله ديال هاد لابليكاسيون لو ماتيريال خديناه او كور دو لاني، يعني ما خديناش في لو ديبي ديال ليكزارسيس، وانما خديناه في لو موا جويي. وهنا غادي نطبقوا بما يسمى بلو بروغاتا تومبوريس، يعني غادي ناخدو عدد الاشهر اللي كتفصل ما بين لا دات داكيزيسيون و لا فان ديال ليكزارسيس كونطابل. في هاد الحاله خديناه في لو موا جويي، يعني غناخد من جويي حتى لديسمبر. يعني l'annuité غادي تولي la valeur d'origine hors taxe fois le taux fois m sur 12. هاد m هي عدد الاشهر اللي كيفصل لنا ما بين لا دات d'acquisition و لا fin ديال l'exercice. دونك هذا فيما يخص l'annuité. بالنسبه لو cumul، فلو cumul قلنا هو la somme ديال les annuités. دونك بالنسبه لا première année فلو cumul و l'annuité كيكونوا كيتساواو، يعني كيكونوا مساويين. بالنسبه لا دوزيام اني غناخد الكوميل ديال لا ديرنيير اني، يعني ديال لاني بريسيدونت، وغادي نزيد ليه لانويتي ديال ان. دونك عندي دوزيام اني ان بلس 1 غتكون كتساوي الكوميل ديال ان زائد لانويتي ديال ان بلس 1. لا تروازيام اني لا ميم شوز، عندنا الكوميل ديال ان بلس 1 غادي نزيد ليه لانويتي ديال ان بلس 2. وانا غادي حتى نوصل لا ديرنيير اني ديال لامورتيسمون، بحيث لا ديرنيير اني خصني نلقى الكومول كيكون كيتساوى او لانويتي عفوا. دونك خصني نلقى الكومول كيكون كيتساوى مع لا فالور دوريجين. دونك كنأكد، يعني انا خلطت ما بين لانويتي ولا فالور دوريجين. الكومول في لا ديرنيير اني خاصو يكون كيساوي لا فالور دوريجين. في لا بروميير اني كنلقى الكومول كيساوي لانويتي، ولكن في لا ديرنيير اني خصني نلقى الكومول كيساوي لا فالور d'origine. دونك بالنسبه لا فينا او لا فالور نيت دامورتيسمون، يعني سو كي ريست ا امورتير، ما تبقى لنا باش نطبقوا عليه لامورتيسمون، كتساوينا لا فالور d'origine موا لو كومول. يعني شاك اني باش نحسب لا فينا ديال ان غادي ناخذ لا فالور d'origine، غادي نقص منها لو كومول ديال ان، وانا غادي حتى نوصل لا ديرنيير اني. في لا ديرنيير اني خصني نلقى لا فينا كتساوي 0. علاش؟ حيت عندي لو كومول و لا فالور d'origine متساويين. دونك طبيعي ان لا فينا غادي تكون كتساوي 0. سينو الا ما لقيتش لا فينا في لا ديرنيير راني كتساوي 0، يعني كاين عندي شي ايرور في لو كالكول في لو طابلو دامورتيسمون. بالنسبه لو طابلو دامورتيسمون او لو بلان دامورتيسمون، يعني في لو كا ديال لامورتيسمون لينيير، فلا باز دو كالكول ديال لي زانويتي تتكون هي لا فالور دوريجين، يعني تتبقى فيكس من لا بروميير حتى لا ديرنيير اني، تنبقى خدامه بلا فالور دوريجين. الا كان مثلا طبقت لو بروغاتا تومبوريس في لا بروميير اني فغادي نطبقو حتى في لا ديرنيير اني. دونك هذا بالنسبه لو طابلو دامورتيسمون في لو كا دان امورتيسمون لينيير. نبداو على بركه الله لابليكاسيون. دونك اول حاجه خصنا نديروها هي نقراو لينونسي مزيان. بالنسبه للوكا اللي عندنا، ف le 1er juillet 2003 l'entreprise Alpha a acquis un matériel de verrou au prix de 86 400 86,400 درهم TTC. Sa durée de vie est 5 ans. Amorti selon le procédé linéaire, ce matériel a été vendu le 1er septembre 2005. Le prix de cession est égal à 58 000, payé par chèque bancaire numéro. Donc, بالنسبة le travail à faire, la première question, déterminer la valeur d'origine. 2. Déterminer le taux d'amortissement. 3. Présenter le tableau d'amortissement. 4. Enregistrer les dotations en 2003 et en 2004. Et cinquièmement, régulariser la cession.
Donc la première question هي نحددو la valeur d'origine. بالنسبة لهاد لو كا يعني la valeur d'origine معطية فقط معطية لنا TTC. دونك حنا قلنا باش نحسبو l'amortissement la base ديال l'amortissement هي la valeur d'origine ولكن خصها تكون hors taxe. دونك خصنا نحولو هاد لو TTC لhors taxe. باش نحولوه لhors taxe كيساوي عندنا لو TTC مقسوم على 1.2. دونك في هاد الحالة غناخدو 86,400 غادي نقسموها على 1.2. دونك غادي تعطينا 72,000. هذه هي لا باز اللي غادي نخدمو عليها لو طابلو دامورتيسمون اللي هي غنحسبو عليه لانويتي والكومول الى اخره. دونك هذه هي لا باز ديال l'amortissement. La deuxième question, déterminer le taux d'amortissement. دونك القاعدة باش نلقاو لو طو تناخدو 100 تنقسموها على عدد سنوات ديال l'amortissement او لا durée de vie ديال لي موبيليزاسيون كونسيرني. يعني يا اما نديرو 1 مقسوم على ان نضربوها في 100 يا اما نشدو 100 نيشان نقسموها على لو نومبر دي زاني غيعطينا نيشان اون بورسونتاج. دونك في لو كا اللي عندنا عدد سنوات هو 5 عندنا 5 سنين. دونك غناخد 1 نقسمو على 5 ونضربو في 100 غيعطيني 20%. وهذا هو لو طو اللي غادي نخدم به. دونك بالنسبه لا troisième question اللي هي présenter le tableau ou le plan d'amortissement. عندنا la forme ديال هاد لو طابلو فيه les années, la valeur d'origine, le taux, l'annuité, le cumul et la VNA. Donc la durée ou les années اللي عندنا غيكونوا 5 سنين. يعني من le 1er juillet 2003 غتكون عندي فيها 6 mois. 2004 غتكون une année كاملة. 2005 2006 و 2007 غادي يكونوا des années كاملين. 2008 حتى هي غناخدو فيها 6 mois بحال 2003 باش نكمل 5 سنين. دونك بالنسبه لا فالور دوريجين قلنا تتبقى فيكس يعني على طول لا دوغي دامورتيسمون. نفس الشيء بالنسبه لو طو دامورتيسمون 20% غتبقى حتى هي فيكس. دونك باش نحسب لانويتي في لا بروميير اني غادي نطبق لو بروغاتا تومبوريس. غادي ناخد 72,000 غنضربها 20% وغنضربها في 6 على 12. هاد 6 هي عدد الاشهر اللي كيفصل شهر 7 وشهر 12. دونك غتعطيني 7,200. حيت هنا خديت فقط 6 mois يعني ما خديتش عام كامل. لو كومول قلنا في لا بروميير اني كيكون كيتساوى هو ولا نويتي. دونك كتبقى نيت 7200. لا فينا قلنا تناخدو لا فالور دوريجين موا لو كومول ديال ان. دونك لو كومول في هاد الحاله عندنا 7200 غادي ناخدو 72,000 غادي نقسو منها 7,200. دونك لي زانويتي ديال 2004 2005 2006 و 2007 غيكونوا عندنا نفس لي زانويتي حيت غادي ناخد لا فالور دوريجين وغادي نضربها 20% وعندي عام كامل. دونك غتبقى 14400 فهاديك 4 سنين.
دونك لا ديرنيير اني غتكون بحال لا بروميير، غادي نطبق فيها لو بروغاتا تومبوريس، يعني خدمت 6 موا في لا بروميير اني، خصني نكمل عام، يعني غنزيد 6 موا في 2008 غتكون عندي 7200، يعني بحال لا بروميير اني، يعني هاد 6 موا باش نكمل 5 سنين ديال لامورتيسمون، حيت الا وقفت في 2007 غتكون عندي 4 سنين ونص. دونك لو كومول فغادي نزيد ل 7200 14400، وهكا غاديه كل عام غادي نزيد هذيك 14400 حتى لا ديرنيير اني غادي نزيد فقط 7200. دونك في لا ديرنيير اني لقيت بلي لو كومول كيساوي لا فالور دوريجين. بالنسبه لافينا راه تناخذ لا فالور دوريجين موان لو كومول، يعني بالنسبه كاع السنوات. في لا ديرنيير اني خاصني نلقى لافينا كتساوي زيرو. علاش؟ حيت لا فالور دوريجين و لو كومول في لا ديرنيير اني كيكونوا متساويين طبيعي، دونك لافينا خصني نلقاها كتساوي زيرو. الا ما لقيتش يعني راه عندي شي خطأ في الحساب في لو طابلو. Donc, deux la quatrième question. Enregistrer la dotation au 31/12/2003 et au 31/12/2004. Donc, au 31/12/2003, l'écriture est la même. Pour le début, on va dire un compte de la classe 6. Le poste, c'est 119, 119. On va dire يعني لحساب لي موبيليزاسيون اللي عندي، واش immobilisation en non valeur incorporelle او لا corporelle. دونك في هذا لو كا عندي immobilisation corporelle بالضبط matériel de bureau، غتكون DEA des immobilisations corporelles. بغيت نديتايي لو كونت مزيان، يعني نشوف لو بلان كونطابل ونشوف لي موبيليزاسيون اللي عندي بالضبط. سينو الا بغيت نبقى في لو كونط برينسيبال ماشي مشكل، يعني نبقى في 6193. دونك عندي لو مونطون هو 7200. بالنسبه لو كريدي فغادي ندير لامورتيسمون دو موبيليي ماتيريال دو بيرو 2835، و لو مونطون غيبقى لو ميم 7200. بالنسبه لو ليبيري فغادي ندير دوتاسيون دو ليكزارسيس 2003. الا بغيت يعني نزيد entre parenthèses 6 mois، يعني نبريسيزي علاش عندي هذيك 7200. نفس l'écriture غادي تكون عندي في 2004 بنفس لي كونط حيت نفس لي موبيليزاسيون. غادي نخدم 6193 DEA des immobilisations corporelles، وفي الكريدي غادي نخدم amortissement de mobilier matériel de bureau et aménagement divers 2835. دونك بالنسبه لي مونطون فما غاديش يكون بحال 2003 حيت 2003 عندي فيها 6 موا، 2004 عندي اون اني كامله، دونك غتكون 14400.
وهنا هي ليتيليتي ديال لو طابلو دامورتيسمون، يعني ما تنعاودش نحتاج الحساب فاش غنبغي ندير لي زيكريتور، يعني تنمشي لو طابلو نيشان وتناخد لي مونطون. دونك لو ليبيلي غيبقى نفسو دوتاسيون دو ليكزارسيس هاد المره ديال 2004. ما غاديش نحتاج تاني ندير 6 موا حيت عندي اون اني كامله. دونك الا بغيت نحدد في لو ليبيلي يعني شمن الماتيريال عندي اولا لا ريفيرونس الا كانت في لينونسيون ديال ليكزارسيس، سينو غادي نكتفي بلا دوتاسيون دو ليكزارسيس وندير وندير اش من اكزرسيس عندي. وصلنا لا dernière question اللي هي régulariser la session. عندنا لو ماتيريال تباع في 2005 يعني بالضبط لو 1 سبتمبر 2005، يعني partiellement amorti، يعني ما تسنيناش حتى دازت هذيك 5 سنين وبعناه وإن ما بعناه في وسط هذيك لا دوري. فهنا غيكونوا عندي 3 ديال لي زيكريتور. لا بروميير غتكون ديال لا سيسيون يعني لو 1 سبتمبر 2005. دونك لي موبيليزاسيون تباعت بار شيك بونكير، فغادي نخدم لا بنك 51 41 في لو ديبي. في لو كريدي غادي نخدم بان كونط دو برودوي نون كورون 75 13 برودوي دو سيسيون دي immobilisations corporelles. دونك علاش خدمنا بان كونط دو برودوي نون كورون؟ حيت يعني ماشي واحد النشاط اللي اعتيادي عند لونتربريز انها تشري ان ماتيريال وتبيعه. دونك لونتربريز عندها اون اكتيفيتي واحده اخرى، فهذاك كان استثناء باعت هذاك لو ماتيريال ربما ما صلحش ليها او على حساب يعني شنو عندها بالضبط. فهنا غادي نخدم بان كونط نون كورون برودوي سيسيون دي immobilisations corporelles. لو مونطون راه معطي في لينونسي 58000. دونك لا دات غتكون لا دات سيسيون اللي كاينه في لينونسي لو 1 سبتمبر 2005. بالنسبه لو ليبيلي غندير سيسيون دو ماتيريال دو بيرو. دونك هذه كانت لا بروميير écriture. هنا فاش يكون عندنا ان ماتيريال او لا une immobilisation amortie partiellement ودرت ليها لا سيسيون، فغيكون عندي 3 ديال لي زيكريتور. لا بروميير غتكون هي لا سيسيون، لا دوزيام غتكون عندي هي لا دوتاسيون كومبليمونتير حيت هذاك لو ماتيريال مازال ما تامورطا، يعني انا مازال خدام كندير ليه لامورتيسمون وبعتو. فهاد لا دوتاسيون كومبليمونتير غادي تشد لينا من لو ديبي ديال ليكزارسيس كونطابل حتى لا دات دو سيسيون. يعني في هاد الحاله غادي ناخد من لو 1 جانفي 2005 حتى لو 31 اوت 2005، عندي 8 موا. بالنسبه لي كونط راه بحال لا دوتاسيون عاديه، يعني غادي نخدم ب 61 93 وغادي نخدم 28 35، ولكن غادي نحسب لا دوتاسيون هاد المره ما غاديش نعتمد على لو طابلو. يعني غناخد لا فالور دوريجين فوا لو طو فوا عدد الاشهر اللي عندي، يعني من شهر 1 شهر 2 شهر 3 شهر 4 شهر 5 شهر 6 وشهر 7 وشهر 8 عندي 8 موا. غنضربها في 8 على 12. دونك هذه هي لا دوتاسيون كومبليمونتير.
اخر écriture عندي هي لا sortie. دونك ملي بعت هذاك لو ماتيريال فما بقاش كينتمي لو باتريمون ديال لونتربريز. دونك خاصني ندير واحد ليكريتور كنبين فيها بلي داك لو ماتيريال ما بقاش في الملكيه ديال لا سوسيتي. كيفاش ندير؟ دونك اول حاجه غادي نكريديتي لو كونت ديال لي موبيليزاسيون ماتيريال دو بيرو غيكون في الكريدي. في لو ديبي غادي نخدم بان كونت ديال لي شارج نون كورون اللي هو لا فينا. دونك لا فينا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل سي دي 65 13. لو دوزيام كونت غيكون هو لو كومول amortissement de matériel de mobilier, matériel de bureau, aménagement divers. Donc il faut que le crédit غيكون matériel de bureau. La classe 2. Donc le matériel غادي يخرج بلا valeur d'origine يعني باش شريناه 72,000. بالنسبة للكوميل فغادي ناخد 2003 فيها 6 mois وغادي ناخد 2004 كاملة وغادي ناخد 2005 فيها 8 mois. دونك بالنسبة لافينا فكما كنعرفوا هي لا فالور دوريجين موا لو كومول غادي تكون 72,000 ناقص لو كومول اللي يلاه حسبنا اللي فيه 2005 فيه 8 mois ديال 2005 2004 و 6 mois ديال 2003. دونك باش يكون عندي ليكيليبر في لو جورنال في لو ليبيلي غادي ندير سورتي ديال ماتيريال دو بيرو. دونك هاد لي دو écritures ديال لا دوتاسيون و ديال لا سورتي غيكونوا في لا فان ديال ليكزارسيس au 31/12/2005. بالنسبة لا سيسيون تتكون في لا دات دو سيسيون. دونك بالنسبة للإكريتور ديال لا سيسيون يعني باش نفهموها أكتر خدينا لو ماتيريال دو بيرو ودرناه في الكريدي. علاش؟ حيت في لا دات داكيزيسيون فاش درنا لاكيزيسيون ديال هذاك لو ماتيريال درنا لونغيسترومون في لو ديبي لان لا كلاس 2 تنديروا لونغيسترومون ديالها في لو ديبي. يعني باش نكونستاتي لا سورتي باش نانولي هذاك لو كونط وما يبقاش يبان عندي في لو بيلون غادي نكريديتي هذاك لو مونطون. يعني الا كنت درت في لو 1 جويي 2003 في لو ديبي 72000 فمني غنبيع لو ماتيريال بالضبط في لو 1 سبتمبر 2005 بعت هذاك لو ماتيريال. يعني خصني نكونستاتي لا سورتي باش نكونستاتي اولا انولي هذاك لو كونط فغادي نكريديتي لو ميم مونطون ونديرو في لو كريدي 72,000. دونك هنا كنتسمى سولديت لو كونط وما بقاش كيبان عندي. ولكن باش نغاردي ليكيليبر في لو جورنال خصني دوطخ كونط من بينهم لو كومول. لو كومول او كور ديال يعني فاش كنت كندير لونغيسترومون ديال لي دوتاسيون كنت كنكريديتي يعني في 2003 في 2004 و في 2005. دونك هاد لو كونط هذا كان يعني كيمثلنا داك لو ماتيريال بيسكو لو ماتيريال ما كاينش. دونك خصني حتى هو نسولديه وما يبقاش عندي حيت ما بقاش عنده دابا حتى شي اوتيليتي حيت لو ماتيريال باناه. دونك باش كيفاش غادي ندير غادي نكريدي نديبيتي هذوك لو مونطون توتال ديال هذوك لو مونطون اللي كنت كنكريدي كل عام. دونك لقيت في المجموع 31,200
هي باش غادي نسولدي هادوك لي زاني، يعني لو كومول ديال لي زاني ديال 2003 2004 و 2005. دونك هذا بالنسبه لي كونط ديال البيلون. بالنسبه لو سي بي سي خدمت ب 75 13، يعني فاش درت لا سيسيون سجلت ان برودوي دو سيسيون، يعني في المقابل خصني ان كونط دو شارج، حيت كيف قلنا هاد لو ماتيريال اللي بارسيالمون امورتي، يعني باقي فيه واحد لا بارتي اللي مازال ما طبقناش عليها لامورتيسمون، او لا يمكن نعتبروها هي لا فالور اللي كيساويها لنا هذاك لو ماتيريال في لو مارشي، هي لا فينا. دونك بالنسبه لو برودوي دو سيسيون راه درت في الكريدي حيت سي ان برودوي 58000. دونك لا فينا سي اون شارج درتها في لو ديبي. لا ديفيرونس ما بين هذاك لو برودوي دو سيسيون اي لا فينا كيعطينا ما يسمى بلو بلوس او لا موان فالي. دونك في هذه الحاله راه عندي ان بلو فالي حيت لو برودوي دو سيسيون كبر من لا فينا. دونك قلنا لا فينا تتمثل بحال الا كتمثلنا لا فالور سور لو مارشي، يعني الا بعت اقل منها كنتسمى راه جي رياليزي اون موان فالي، الا بعت اكثر منها راه عندي اون بلو فالي، دونك عندي ان برودوي. دونك هذا فيما يخص ليكريتور ديال لا سورتي. دونك بهذا نكونوا سالينا لا فيديو ديال اليوم، نشوفكم ان شاء الله في نوتر فيديو.